مفيش حد فينا ما بيحبش الطيور بوجه عام، وخصوصا انها بتمتاز بألوانها الجميلة وأشكالها الرائعة. والطيور مخلوقات بتمتاز بالجمال والتنوع في فصائلها، فمنها اللي حجمه كبير زي النعام والشبنم، ومنها اللي حجمه صغير زي طائر الطنان. وهنفاجأ ان في انواع من الطيور بتتصرف بقسوة مع فرائسها علشان تحصل على غذائها. والطيور بتتصنف الى نوعين: الطيور المسالمة اللي بتعتمد في غذائها على الحبوب، والطيور الجارحة اللي بتعتمد في غذائها على الحيوانات الصغيرة، والبعض منها ممكن يتغذى على اللحوم والعظام كمان زي بعض أنواع النسور. علشان كده ياريت واحنا بنتعامل مع الطيور ناخد بالنا كويس، علشان في منها أنواع شرسة في تعاملها مع البشر. أهلا بيكم في الجزء الثاني من 10 طيور حاول أن تتجنبها. البط الغواص. بالرغم من ان البط من الطيور المسالمة عادة، الا انك هتفاجأ ان النوع ده من البط عكس المتوقع عن البط تماما. البط الغواص وهو نوع من الطيور بيكون موجود في بحيرات الغابات المعتدلة والشمالية، وفي امريكا وكندا وروسيا. والنوع ده من البط عنده مخالب قوية ومدببة، زائد ان منقاره بيشبه الرمح الحاد، ولما يجي يهاجم اي حد هنلاقيه بيستخدم منقاره الحاد ده وبيستهدف منطقة الراس والرقبة. يعني بيتبع في هجومه على الفريسة سلوك الحيوانات المفترسة، وبتركز دايما على المناطق الحساسة اللي ممكن تتسبب في أذى خطير للفريسة. أما من ناحية الشكل فالبط الغواص بيمتلك عيون بيبقى فيها دواير حمراء مرعبة، ودي لوحدها كفيلة إنها تبعدك عن المكان اللي بتتواجد فيه. النعام. من المعروف عن النعام إنه مخلوق مسالم وجبان، علشان دايما بيدفن راسه في الرمل. لكن كون النعام طائر جبان دي معلومة غير صحيحة بالمرة، لأن في الواقع يعتبر النعام تاني أقوى الطيور على الإطلاق، وهو أكبر طائر من حيث الحجم على سطح الأرض. وبيوصل وزن النعامة الواحدة ل 150 كيلو جرام، وبتقدر تجري بسرعة مهولة بتوصل ل 70 كيلو جرام في الساعة. ولو شفت نعامة دفنة راسها في الرمل فده علشان تخبي البيض بتاعها في الرمل مش أكتر، وبتخبي البيض في الرمل علشان توفر درجة الحرارة اللازمة للبيض علشان يفقس في الوقت المناسب. لكن علشان نعرف يا ترى النعامة جبانة أو شجاعة فعلا، حاول كده انك تقرب لصغارها او تعمل انك هتأذيهم، ده طبعا على سبيل المثال، الا اني منصحش ان اي حد يعمل كده. والنعام الافريقي على سبيل المثال عنده القدرة على القضاء على اي كائن يهاجمه بمجرد ركلة واحدة منه، واللي بتحتوي قدمه على مخالب قوية طولها بيوصل ل10 سنتيمتر. وفي الحقيقة النعام بيقدر يتفوق على حيوانات قوية زي النمور والفهود والضباع، علشان كده اوعى تستهون بالنعام. طائر الشبنم هو طائر في حجم النعامة، وبيعيش في قارة استراليا، مش بنعرف خطورته إلا وقت الغضب. يعني هو طائر بيتعامل مع اللي حواليه حسب موده. لو هو رايق ومفيش حاجة مضايقاه تلاقيه مخلوق هادي ولطيف، لكن لو تعصب بيتحول لطائر خطر التعامل معاه. وفي الواقع طائر الشبنم بيتصنف من أخطر أنواع الطيور، بالرغم من إنه مسالم في معظم حالاته، لكن لمجرد إنه حس إن حد أذاه أو ضايقه بيتحول فورا لمخلوق فتاك بمعنى الكلمة. ضربة قدم الشبنم قوية جدا،
بالرغم من انه اصغر في الحجم من النعام، وده علشان اقدامه بتحتوي على مخالب حادة وقوية جدا بيوصل طولها ل 12 سنتي، وضربة واحدة منه قادرة على كسر العظام، والضربة دي كمان تقدر تشق بطن أي ضحية قدامها. وطبعا الأسباب دي تخليه يقتل الضحية اللي قدامه بكل سهولة. العقق الأسترالي بيصنف طائر العقق إنه تاني أخطر الطيور الموجودة في استراليا، وبالرغم من إنه من فصيلة الغرابيات اللي بتعتبر كائنات مسالمة، هو طائر حجمه متوسط. علماء الحيوان والطيور بيصنفوه إنه من الطيور الغير آكلة للحوم رغم حجمه اللي يعتبر مش صغير. لكن مشكلة طائر العقق بتكمن في أعشاشه، لأنه للأسف بيبني أعشاشه في الشوارع والحدائق العامة وكمان على أسطح المنازل، وبتظهر شراسة طائر العقق مع الأشخاص اللي بتحاول تقرب لأعشاشه، فهنلاقيه بيتصرف بطريقة عنيفة جدا للدفاع عنها، وبيهاجم بشدة وبدون أي خوف، وهجماته بتبقى صعبة جدا، ممكن تتسبب لإصابات شديدة للجلد والعين. وعلشان كده لو صدفت إنك لقيت عشه على سطح البيت، فياريت الأفضل إنك تستنى لحد ما البيض يفقس والأطفال يكبروا، وهم في النهاية هيمشوا لوحدهم. العقاب المخادع أو العقاب الخطاف بيصنف طائر العقاب المخادع كأحد أقوى الطيور الجارحة اللي ممكن نسمع عنها. وطائر العقاب هو نوع من الطيور الجارحة بيتبع لفصيلة البازية، أما بالنسبة لموطنه هنلاقيه موجود في الأمريكتين، وبيعتبر من فصيلة الجوارح القريبة جدا من النسور، لدرجة إن نسبة كبيرة من الناس بتتلخبط بينهم. لكن النسور بتتغذى عادة على اللحوم الميتة، ونادرا هتلاقيه بيحتك مع فريسة صحية. أما العقاب بيتغذى على الحيوانات الصحية وبيهاجمها دايما. ومشكلة العقاب إنه دايما بيعيش في أراضي منخفضة، علشان كده هتلاقيه بيتعرض للاحتكاك مع البشر. وبيوصل وزن العقاب المخادع ل9 كيلو جرام، وبيوصل طوله ل1 متر تقريبا. أما بالنسبة لموطنه فهنلاقيه موجود في الأرجنتين والبرازيل والمكسيك ومناطق الغابات المدارية. وخطورة العقاب بتكمن في قوة مخالبه وطولها اللي بيوصل لطول مخالب الدب الرمادي، يعني قوة إطباقه على فريسة بتوصل ل 13 مرة ضعف عضة الكلب. وطبعا بقوة زي دي يقدر يشيل فريسة بتوصل لوزنه. ولو الفيديو عجبكم ياريت تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد.